السلام عليكم. اليوم غادي نديرو لا فيديو ديالنا على لي بورسونتاج، يعني النسب المئويه. هادو كيتحطوا في الكونكور ديال لو سي جي او لانسا، هما فين لقيتهم. المهم غنشوفوا القواعد باش بغينا نخدمو في لي كونكور وهذا. المهم عطاونا قال لك une quantité x augmentée n fois successivement d'un même pourcentage t%. T% devient 1 plus t sur 100 à la puissance n fois x. قال لي كاينه واحد الكميه x اوغمونتي، زعما كترتفع n مره بطريقه متتاليه وبنفس النسبه المئويه. قلنا زعما مثلا عندنا واحد الثمن ديال واحد السياره، مثلا ارتفع لينا الثمن ديالها، تزاد على الثمن ديالها، تزاد الثمن ديالها 2 مرات وبنفس النسبه المئويه. يجي هادشي اللي كتعني هاد الجمله، وهذه هي القاعده باش كنخدموا فاش تكون عندنا شي زياده، شي اوغمونطاسيون. القاعده الثانيه عندنا une quantité x diminue n fois successivement d'un même pourcentage t devient a moins t sur 100 à la puissance n de x. حتى هي نفس الحاجه، عندنا واحد الكميه x كتنقص n مره بطريقه متتاليه وبنفس النسبه المئويه. هذه العلاقه باش كنخدموا، هي ان ناقص t على 100 على puissance n في x. عندنا a moins t sur 100 à la puissance n fois x. ندوزو لواحد ليكزامبل ديال لانسا. عندنا deux augmentations successives de 10% du prix d'un produit dont une augmentation de وعطاونا اختيارات 17% او 19% او 21% او 23%. فاحنا غادي نطبقوا القاعده ونشوفوا شحال بيخرج. بما ان حنا عندنا اوغمونطاسيون، يعني غادي نخدموا بهاد القاعده الاولانيه، 1 زائد تي على 100 مضروبه على بويسونس ان مضروبه في اكس. هادي هي باش غادي نخدموا. عندنا اكس اش قالوا لك هنايا، اش اللي اوغمونطا لو بري ديال واحد البرودوي، الثمن ديال واحد البرودوي، ياك. تي هو البورسونتاج باش اوغمونطا، عندنا هنايا 10%. صافي. و ان هي شحال من مره اوغمونطا. هنا قال لك دو اوغمونطاسيون. غنعوضو اكس عطاونا 1 زائد شحال تي اللي هي 10 على 100 على بويسونس شحال من مره 2 فوا مضروبه في اكس اللي هو البرودوي. الا حسبنا هذه شحال غادي يخرج لينا؟ غادي يخرج لينا 121 على 100 في اكس. وهما طالبين، هما قالوا لنا في التمرين بلي داروا اوغمونطاسيون وعاود داروا اوغمونطاسيون. وهما اش قالوا لنا علاش غنقلبوا؟ قال لك دون اون اوغمونطاسيون دو، زعما ديك الاوغمونطاسيون الاولانيه والاوغمونطاسيون الثانيه قالوا لنا نقلبوا عليها. باش نعرفوها اشنا هي. هادي نردوها تتكتب على شكل هاد القاعده، هي 1 زائد 21 على 100 مضروبه في اكس. يعني نتوما الا درتو 100 زائد 21 هي 100 على 100 اللي هي 1 21 على 100، يعني لوغمونطاسيون ديالنا هي 21%. هي هادي، وهذه اللي عطيتكم راه هذه قاعده عامه. مثلا اللي قال لك داروا غير اون اوغمونطا، مثلا قال لكم اون اوغمونطاسيون دو 10%، فهنا بلاصه ان غتكون 1. هذه قاعده عامه. المهم نتمنى تكونوا فاهمين. اللي ما فهمتوش نقولوا عليه في كومونتير، نعاود الفيديو ولا نزيد نبسط.